أمي طلبت مني إجلي الجليات وأنا قلت لها حاضر ماما، بس قبل ما أخلص كلامي بلاقيها واقفة على المجلى وبلشي جلي وهي زعلانة طبعا. أمي طلبت مني ساوى تختي وأنا بلمح البصر قمت لساوي تختي، بس قبل ما أوصل صبر ماما كانت صايرة عند التخت وعم بتساوي لي إياه وهي مكشرة كمان. أمي طلبت مني امسح الأرض وأنا قمت طيران، بس أنا هليكوبتر هي طيارة حربية، وصلت قبلي وبلشت تمسح الأرض. أمي طلبت مني شغل مكنسة الكهرباء واشفط الغبرة، مثل العادة قبلي بلاقيها باصة مكنسة الكهرباء وعم تمسح الغبرة. أمي طلبت مني نظف الميكروويف والسخان، لسه قبل ما أوصل على المطبخ بلاقيها ماسكة الفوطة ومبلشة عم تمسح الميكروويف والسخان. أمي طلبت مني اشطف أرض المطبخ بعد الطبخ، وأنا لسه ما فتحت الحنفية لعبست المي بلاقيها دلقت لها سطلين مي بالأرض وبلشت شطف وهي مكشة وزعلانة. يا جماعة أمانة خبروني، الأمهات عندهم شي غلط بالجينات؟ مو هون المشكلة، المشكلة إنه أنا طلع على أمي. بطلب الطلب من بنتي وما بعرف ليش بتضايق وبقوم أنا أعمله. ما قلت لكم القصة بالجينات وما سمعتوني. إيه بالجينات لكان.